استقبل الرئيس بشار الأسد اليوم وفدا من الاتحاد العام التونسي للشغل برئاسة أبو علي المباركي الأمين العام المساعد للاتحاد. وأكد الرئيس الأسد أن زيارة هذا الوفد كما زيارة جميع الوفود الشعبية إلى سوريا مهمة، كونها تحمل الكثير من الرسائل للشعب السوري وللخارج، باعتبارها تعبر عن نبض الشارع العربي وتعكس توجهاته. واعتبر الرئيس الأسد أن أحد أهم أسباب ما تتعرض له دولنا العربية هو أننا نعيش صراع هوية وانتماء، وبالرغم من ذلك فقد أظهرت الشعوب العربية أنها تملك مستوى متقدما من الوعي تجاه ما يحصل في المنطقة، وهذا ينبغي أن يشكل دافعا إضافيا للاتحادات والمنظمات الشعبية من أجل المزيد من التعاون والعمل لتحريك الوضع العربي بما يحقق مصلحة وفائدة لهذه الشعوب. وحول الحرب في سوريا، أكد الرئيس الأسد أن إرادة الحياة لدى الشعب السوري وإصرار جميع شرائحه على مواصلة أعمالهم وحياتهم اليومية بالرغم من إجرام التنظيمات الإرهابية وداعميها، بالإضافة إلى بطولات الجيش العربي السوري، من أهم أسباب تجاوز المرحلة الصعبة من هذه الحرب، مضيفا أن البطولة في سوريا لم تعد حالة فردية وإنما أصبحت حالة عامة. بدورهم أكد أعضاء الوفد أنهم أتوا إلى دمشق تنفيذا للقرار الذي اتخذه الاتحاد العام للشغل في تونس، وذلك لنقل رسالة دعم للشعب السوري الذي أظهر صمودا منقطع النظير ووقف خلف قيادته وجيشه الذي يدافع عن كرامة الأمة العربية وليس عن سوريا فقط.